في مزرعته ذات الأسوار العالية والمساحة المهولة نيفرلاند، التي تضم حديقة حيوانات ومدينة ألعاب. كان مايكل جاكسون محاطاً دائماً بالأطفال، دون أن يتساءل الناس عن الدافع وراء ذلك. وحتى بداية التسعينيات بدأت عشرات قضايا التحرش تخرج ضده واحدة تلو الأخرى، خرج منها بريئاً كلها في نهاية المطاف، ليرحل إلى البحرين ويستقر فيها لمدة 9 أشهر. حاول إخوته حينها بإقناعه بالبقاء فيها واعتناق الإسلام، مؤكدين على أن الحياة في الولايات المتحدة الأمريكية ستكون قاتلة بالنسبة له. بالرغم أنه لم يكن يعارض الإسلام، لكنه لم يسلم في نهاية المطاف، كما أنه كان لا يثق إلا بالحراس المسلمين، فتراهم دائما بجانبه. يعتبر مايكل جاكسون أحد أهم الشخصيات الثقافية والفنية في القرن العشرين. حقق شهرة مدوية في ثمانينيات وتسعينيات القرن الماضي بسبب أسلوبه المميز في الرقص والغناء، كما أنه من أكثر الفنانين مبيعاً للتسجيلات على مر التاريخ، مع مبيعات تصل إلى 350 مليون تسجيل في كافة أنحاء العالم. عانى الكثير في نهاية حياته التي قضاها على المهدئات، والتي كانت سبباً في نهايته المحتومة، وذلك قبل أيام قليلة من حفلته في لندن التي أجبر عليها رغم صحته المتدهورة لإنقاذ نفسه من الديون المتراكمة. حير لغز وفاته العالم أجمع حينها، فهل قتله طبيبه الذي كان معه لحظة وفاته، أم أن حفلة لندن هي التي قتلت؟ ولد مايكل جوزيف جاكسون في 29 من أغسطس عام 1958 في ولاية إنديانا الأمريكية. كان جاكسون واحدا من 10 أطفال كلهم صنعوا علامات فارقة في الموسيقى. كان والده يعمل كعازف جيتار، فقام بتشكيل مجموعة موسيقية تضم أبناءه، وأصبحت تعرف فيما بعد باسم جاكسون 5. شهدت تلك الفترة أياما مظلمة بالنسبة لمايكل، وذلك لأن والده أساء إليه جسديا وعاطفيا أثناء أدائه للبروفات الصوتية، حتى أن هناك مزاعم بأنه أجبر مايك على الخضوع للعلاج الهرموني عندما كان طفلا، وذلك لكي يمنع تغير صوته. أمضى جاكسون وإخوته ساعات طويلة في التمرن على أعمالهم وصقلها. حققت لاحقا المجموعة نجاحا كبيرا، وأصدرت العديد من الألبومات الغنائية. في سن 13 أطلق جاكسون مسيرة منفردة بالإضافة إلى عمله مع إخوته، وفي عام 1972 ظهر ألبوم بان، ويتضمن أول أغاني فردية لمايكل. بعدها بعام أصدر ألبوم الموسيقى وأنا، ثم لاحقه ألبوم إلى الأبد. وخلال عام 1979 أذهل جاكسون العالم بألبوم Off the Wall، الذي تضمن أغنية حازت على جائزة جرامي. وشكل أيضا ألبوم تريلر عام 1982 نقلة نوعية في مسيرته، حيث أصبح الألبوم الأكثر مبيعا في التاريخ حينها، واستطاع من خلاله كسر التمييز العرقي. بحلول هذا الوقت حصل مايكل على 8 جوائز من أصل 12 ترشيحا. أكدت هذه الجوائز على موهبته في الكتابة والغناء والرقص، وتعتبر كل من وايت أند بلاك ومون والكر من أشهر أغاني جاكسون المصورة. من الأسود إلى الأبيض. فتن الناس بمايكل جاكسون الذي غير لون بشرته من الأسود إلى الأبيض، وذلك بعد أن أصيب بحروق في وجهه وفروة رأسه أثناء تصوير إعلان تجاري لشركة بيبسيكو. خضع جاكسون لعملية جراحية لإصلاح إصابته، ويعتقد أنه بدأ تجربة الجراحة التجميلية في هذا الوقت. بدأت الشائعات تدور حول أنه كان يضيء لون بشرته ليبدو أكثر بياضا، لكنه نفى ذلك في مقابلة مع أوبرا وينفري، وأوضح أن التغير في لون بشرته كان نتيجة مرض جلدي يعرف بالبهاق. بعد ذلك بأعوام تزوج مايكل للمرة الأولى ليزا ماري بريسلي. لم يدم هذا الزواج طويلا، ويعتقد أنه تزوجها ليبعد عن نفسه مزاعم التحرش. ثم تزوج للمرة الثانية من ديبيرو، وأنجب طفله الأول برينس.
ثم أنجب طفلته الثانية باريس جاكسون. خلال تلك الفترة ظهرت مزاعم التحرش بالأطفال ضد جاكسون لأول مرة عام 1993. كان من المعروف أن جاكسون كان ينام مع الأولاد في مزرعته نيفرلاند، لكن هذه كانت أول تهمة علنية توجه إليه، وظهرت مزاعم أخرى في وقت لاحق، لكن جاكسون أصر على براءته. تصدر جاكسون آنذاك عناوين الصحف ووسائل الإعلام بسبب سلوكياته الغريبة، مثل تعليق طفله برينس على شرفة فندق بغطاء فوق رأسه. أخيراً تم تبرئته من جميع التهم الموجهة إليه في 14 يونيو عام 2005. ثم بعد ذلك وبسبب الديون التي واجهها في آخر حياته، أعلن عن سلسلة من الحفلات الموسيقية الجديدة بعد انقطاع أكثر من 10 أعوام. قُبلت هذه الحفلات بإقبال ضخم، إذ تم بيع أكثر من 1,000,000 تذكرة في لندن بأقل من ساعتين. وقبل أقل من 3 أسابيع من بدء العرض في لندن في 25 يونيو عام 2009 توفي جاكسون بسبب سكتة قلبية. لغز الوفاة الغامض. في الساعات الأولى من يوم وفاته أعطى الطبيب مايكل مجموعة من الأدوية المهدئة المختلفة لمساعدته على النوم. قال الطبيب موراي للمحققين أنه لم يغادر سرير جاكسون إلا لدقيقتين للذهاب إلى الحمام، وعندما عاد كان جاكسون قد توقف عن التنفس. لكن رواية الطبيب كانت موضع شك، كما أظهرت مكالمات هاتفه المحمول، حيث تبين أن الطبيب علم بوجود خلل ما قبل الظهر بفترة وجيزة، وادعى أنه لم يستطع الاتصال بالإسعاف على الفور. لكن تبين لاحقا أنه كان يخفي المهدئات التي كان يتناولها جاكسون باستمرار، إذ أنه لم يكن قادرا على النوم لسنوات دون الاستعانة بالمهدئات. نقل مايكل على وجه السرعة إلى المشفى، وهناك استمرت محاولات الإنعاش لكن دون جدوى. وبعد 1:13 دقيقة أعلن الأطباء وفاته. تبين لاحقا أن جاكسون كان يصر على الطبيب لإعطائه المهدئات بجرعات كبيرة بسبب التوتر الذي أصابه قبل حفلة لندن. وبعد حادث الوفاة بعامين أدين كونراد موراي بالقتل غير العمد، وقضى أقل من 2 عام في السجن من أصل مدة العقوبة البالغة 4 سنوات. في 28 أكتوبر تشرين الأول 2009 طرح فيلم وثائقي يتضمن لقطات من وراء الكواليس من التدريبات للحفلات الأخيرة، كما أنه كان يلقي نظرة على فكر مايكل جاكسون ورؤيته البسيطة والمحبة للحياة. حقق الفيلم الوثائقي 261 مليون دولار في جميع أنحاء العالم، مما جعله الفيلم الوثائقي الغنائي الأكثر ربحاً على الإطلاق. بعد وفاة جاكسون بعام خرج أخوه وأدلى أن الإسلام كان سينقذ مايكل، وذلك لأسباب عدة، أهمها أن مايك سيخرج من دائرة الضغط التي كان يعاني منها في أمريكا. فما رأيك بمسيرة مايكل جاكسون الفنية؟ وهل تتفق مع أخيه؟